مرحبا بكم إخواني وأخواتي المشاهدين ومتتبعي قناة جمال ديكور. معكم فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو مهم جدا. غادي نتكلموا على تشققات الجبس. هذا الموضوع هذا راه كيهم جميع الصنايعيه وحتى مولين الديور. تبعوا معايا الفيديو حتى النهايه باش تشوفوا الاسباب الرئيسيه ديال تشقق الجبس. غادي نذكروا الاسباب اللي كيقترفها الصانع، وغادي نذكروا لكم الاسباب اللي ما كتكونش ناجعه على الصانع، وكذلك غادي نتكلموا على الحل النهائي والجذري باش تفادى تشققات الجبس ولا تصلح تشققات الجبس. الاخوان، قبل ما نبداو في التفاصيل بغيتكم ديروا لنا اعجاب، واللي ما مشاركش يعمل اشتراك ويفعل ميزه الجرس باش يتوصل بالجديد ديالنا ان شاء الله. الاخوان، بالنسبه لتشققات الجبس فهي انواع جدا. النوع الاول هو اللي كيقترفوا الصانع. كيفاش كيقترف الصانع هاد التشققات؟ غادي نذكروا بعض الاسباب، وكذلك غادي نذكروا بعض الحلول باش ما يتشقق لكش الجبس في السقف. اول خطوه اللي كيقوم بها الصانع باش يتشقق له الجبس هي العجنه ديال القبص. كيفاش دايره العجنه ديال القبص؟ العجنه ديال القبص ملي كتكون خفيفه، يعني كيكون الماء زايد على القبص، ملي كتحط البلاكه ديالك وكتخليها تنشف وتركبها، كدوز واحد اسبوع كتنشف من الماء ديالها، كيبقى يتبان لك تشققات اللي هي التشققات ديال البلاكه. وكذلك كاين تشقق النيت ثاني ناتج على الكميه الزائده ديال القبص، حتى هو كذلك كيكون كعامل اساسي في تشققات الجبس. كيفاش؟ لان البلاكه ملي كتعطيها القبص زايد، يعني الكميه زايده، كما كنقولوا العجنه ثقيله بزاف، البلاكه ديالك كتفركت وكتشقق باقه في الطابله كتشقق. علاش؟ لان كتكون عندها واحد الكميه كثيره اكثر من القانون، هي اللي كتخلي البلاكه ديالك تشقق. هذا بالنسبه للسبب الثاني. اما بالسبب الثالث، الضعف ديال الشعره، يعني كتخدم بالشعره قليله، يعني البلاكه ما كتعطيش الكميه الكافيه ديال البلاكه وكتخلي غير زغيبات في البلاكه. هذوك الزغيبات ديال البلاكه راه هما اللي كيخليو البلاكه انها تشق، لان العامل ديال الحراره ولا هذاك التكيف ديال البلافون ما بين السقف والبلافون كيلقى بلاكه ضعيفه وما فيهاش الشعره كتشق البلاكه. تفهمنا؟ هذا هو العامل الثالث بالنسبه للصانع اللي كيخدم البلاكا، يعني الستافور. خصكم تردوا البال من ستافور، لان هاد الاسباب هذه بثلاثه اللي ذكرتها كتكون العامل ديالها هو ستافور، لان ستافور اما كينقص من العجنه ولا كينقص من الشعره ولا كيزيد في العجنه، يعني الكميه ديال العجنه كتكون زايده. دائما ستافور خاصو يكون عنده واحد الطاسه، يعني كيكون كيعبر بها الكميه ديال الماء باش يطلع لك بلافون ولا يطلع لك بلاكه صحيحه. اما العامل الرابع هو البلاكه ضعيفه، يعني الستافور ملي كتقول له عمر لي واحد الشكل من الاشكال ديال البلاكه كيعمر لك هذاك الشكل اللي باغي انت. وكاين بعض الصانع اللي كيعمر لك البلاكه ضعيفه بزاف، يعني قل من سنتيم. البلاكه الا كانت قل من سنتيم راه 100% غادا تشق، لان هذا كيتسمى غش. وستافور اذا قلت له صوب البلاكه صحيحه راه غادي يصوب لك البلاكه صحيحه، ولكن ملي كتبقى تفرض على ستافور انه ينقص لك من الشعره وينقص لك حتى من الكميه ديال الماء، راه البلاكه كتجي ضعيفه. واخا كتعملوا هذيك الحصاصر ديال سنتيم ولا سنتيم و3 المليم كتكون البلاكه غير من الجناب، يعني عامره غير من الجناب. اما بالنسبه للوسطى راه كتكون بلاكه ضعيفه بزاف، هي اللي كتخلي التشققات في القبص. ما غاديش نقولوا غير الستافور هو اللي مسؤول على البلاكه، راه حتى المعلم حتى هو عنده دور كبير في هذه البلاكه الضعيفه، لانه هو اللي كيامر هذاك ستافور باش يصاوب ليه بلاكه صحيحه ولا يصاوب ليه بلاكه ضعيفه. دائما ملي تجيبوا ستافور حاولوا انكم تعطيوه ارشادات باش يصاوب لكم بلاكه في المستوى، وهكا غادي تتفاداو التشققات ديال القبص. كانت هذه هي الاسباب الرئيسيه ديال الستاف ديال البلاكه. اما بالنسبه للتشققات اللي كتوقع من بعد ملي كيتركب البلاكه وكيبان لك تشققات، كاينه تشققات ناتجه على التركيب. غادي نذكر لكم بعد هاد التشقق هذه. مثلا البلاكه ملي كتحط البلاكه ديالك ما كتعطيهاش البونتوسات الملائمه، يعني ما بين بونتوس وبونتوس 35 سنتيم، ولا كانت الورديه طويله راه كدير لك جوج بونتوسات، يعني جوج بونتوسات كدير لك.
ولا كانت عندك الضاله بالقرابه، خصك دير واحد الكاروات اللي هما 35 وفيما جاتك ال 35 سنتيم حاول تقى بواحد التقيبه باش دير الرزيزه ودير شوفيات، هكا غادي تتفادى التشققات ديال القبص. وكاين الاخوه اللي كيهبط غير شويه، مثلا كتهبطها واحد 12 ولا 14، ملي كتبقى تحط الشرك ديالك يعني الملاقيه ما بين بلاكه وبلاكه، ملي كتحط هذاك البروشون ما بين بلاكه وبلاكه ما كتوصلش لهذاك الشرك، يعني ما كتوصلش للملاقيه ديال ما بين بلاكه وبلاكه. هكا كتسيب هذاك البونتوس وكتحطو غير في بلاكه وحده، ما كتاكدش بانه راه فوق البلاكه ولا راه هو فوق البلايك بجوج، محكوك في البلاكه الاولى ومحكوك في البلاكه الثانيه. اذا ما تاكدتوش راه غادي يوقع لكم كي بحال هاد الصوره هذه اللي كتشوفوا. شفتي هاد الصوره اللي كتشوفوا هذه راه مليون في المية ان ما عندهاش الشرك، يعني ما عندهاش البونتوس، يعني ما عندهاش الشعره ما بين البياسه والبياسه. حاول انكم دائما تاكدوا وتحطوا يداكم ولا تخلوا ما بين بلاكه وبلاكه كاينه واحد 2 ديال المليم ولا 3 المليم، باش ملي تحط البونتوس ديالك يبان لك من التحت راه هو دايز الشرك ما بين بياسه وبياسه. لا نسيتوه غادي يوقع لكم كي بحال هاد الصور اللي كتشوفوا، غادي تحصلوا على تشققات كي بحال هادو اللي ناتجين على البونتوس، يعني ما كايناش بونتوس ما بين الملاقيه والملاقيه. بالنسبه للحل اذا وقع لكم كي بحال هاد التشققات هذه، راه سهل جدا. مثلا اذا نسيتوا الشرك غادي تجيو مثلا هاد الشقه هذه اللي كتشوفوها كبيره ما بين بلاكه وبلاكه، ديروا واحد المربع كبير اللي تقدروا تخشيو يداكم منه، مربع حدا الشقه، وتوليو تفزقوا هذيك الشقه كامله، تفزق من الفوق تفزق كامله، وتعملوا ليها واحد البونتوس اللي يكون عريض شويه اللي يشد لكم بلاكه وبلاكه، ومن بعد كتجيو من التحت ديال هذيك الشقه وكتفتحوها وترشوها بالماء مزيان حتى كتفزق مزيان، وديروا لها واحد العجنه كتكون زايده شويه على الفينيسيون وكتفينيوها، وهكا غادي تكونوا صلحتوا الشقه ديالكم بطريقه احترافيه وصحيحه 100%. اما بالنسبه للتشققات اللي كتكون ناتجه على العوامل ديال الدار ولا الجو ديال الدار ولا التكيف ديال الدار اللي ما كيكونش مسؤول عليها الصانع، حتى هي متعدده، ومنها التشققات اللي كتوقع في الدار. باش كتوقع التشققات في الدار؟ بعض المره كتكون واحد الاهتزازات طفيفه اللي ما كنحسوش بها كتشقق لينا السقف ديالنا، ضروري كتشقوا فهمتي، لان بعد الاهتزازات اللي كتوقع في الديور بعد القبص بواحد 15 يوم ولا 20 يوم كيكون الدار بحرا عاد الضالات بحرا عاد كتشب راسها، كيوقع واحد الاهتزازات هي اللي كتخلي البلافون ديالك يتشق. هذه ناتجه على الاهتزازات اللي كتوقع في الدار. علاش؟ باش كنعرفوها راه ماشي الصانع هو اللي مسؤول على التشقق هذه، لان التشققات ما كيكونوش غادين في الخونطه ديال البلاكه، كتكون واحد التشققات اللي هي ضعيفه يعني كي بحال الشعره كتبان لك، ولكن غادا مزيكزاكيه، يعني الشقه يعني مثلا بدات في اليمين هي غادا وهي كتعواج، هذيك كتكون ناتجه على الاهتزازات ديال الدار، ما كتكونش مسؤول عليها الصانع. وكاينه واحد التشققات وحده اخرى اللي كتكون باديه من الحيط. كيفاش كتكون باديه من الحيط؟ يعني الشقه كتبدا من الحيط كيما كتشوفوا هنايا معنا في الصوره، كتبدا من الحيط وكتطلع لك البلافون وكتخلق واحد التشققات اللي كتكون واسعه. هذيك التشققات اللي كتكون واسعه الحل ديالها هو ان تجي هذيك الشقه اللي كاينه في الحيط كيف بحال اللي كتشوفوا معنا في الصوره، كتمشيو وكتحفروا على هذيك الشقه اللي كتكون في الحيط، وكتقطعوا واحد القطع ديال الحديد وكتحطوهم في العرض ديال الشقه، كتسموا غادي كتحطوا طن بياسه في العرض ديال الشقه. بعد ما كتحفروا ضروري تحفروا هذيك السيمه اللي كاينه توصلوا للياجور، وتحطوا طريف ديال واحد 20 سنتيم ولا 15 سنتيم ديال القطبان ديال الحديد، وتغطيو هذيك بالسيمه. اما بالنسبه للتشققات ديال القبص كيكون واحد البونتوس واحل ولا كيكون فيكسي مع الحيط، هذاك كيكون حتى هو التشق، غادي تزولوه وديروا واحد التقبه ولا تقابي كيمشيو مع هذيك التشققات، وكتحطوا البونتوسات فوق هذيك الشقه. يعني البونتوس كيكون فيه الشعره كيكون عريض شويه اللي كيشد لك هذيك الشقه كامله، ومن بعد كتفزك الخونطه من التحتي وكتفينيها. هكا بهذه الطريقه غادي تكون تفاديتي التشققات اللي كاينه في الحيط وكاينه حتى في السقف. كاينه واحد التشققات وحدين اخرين ما كيكونوش ناتجين على التشققات ديال الجدار ولا ديال الحيط، كيكون التكيف الهوائي.
كيفاش التكيف الهوائي؟ بحال اللي غادي نسميوه هذاك الاحتباس الحراري. ملي كدوز انت البلافون ديالك كتوقع واحد درجه الحراره كثيره مع البروده ديال القبص اللي كيكون مخدوم بالماء، كيوقع واحد ما كيبقاش القبص يتنفس، كتبقى تسمع واحد الطرطاقه في وسط القبص. هذيك الطرطقه هي اللي كتنتج على واحد التشققات اللي كتكون خفيفه في وسط القبص. وباش نتفاداو هذيك التشققات اللي كتكون طفيفه في وسط القبص وكتكون ناتجه على التكيف الهوائي في وسط القبص، غادي تحاولوا انكم تعملوا واحد سبوطات، يعني تفتحوا واحد الفتحات ديال سبوطات كيف ما كتلاحظوا في السقف كامل، تفتحوا سبوطات كامل باش هذاك القبص ديالكم كيتنفس، وهكا ما كتحصلوش على التشققات في وسط السقف. اخوان كيف ما كتلاحظوا معنا حاولنا اننا نتقبوا واحد لي سبوطات باش نتفاداو جميع التشققات اللي كتوقع من بعد. كما لاحظتوا الاخوان، ها هو السقف ديالنا، ما تلقاش شي شقه من غير هاد الشقه هذه اللي ناتجه على التشقق ديال الحيط وطلعت لنا حتى للبلافون. كيف ما لاحظتوا ها انتم الخدمه، بعد ما كتفتحوا سبوطات وكتكون الخدمه صحيحه ودرتوا جميع العوامل والشروط اللي ذكرنا، راه ما تشقلكش السقف الا بعد الاسباب اللي ذكرت لكم من قبل. كيف ما لاحظتوا الاخوان، انا كنصح موالين الديور منين يصاوبوا القبص ديالهم ما يحاولوش يصبغوا هذاك الشهر. هذه هي النصيحه اللي غادي نقدر ننصح موالين الديور، انهم منين يديروا يعملوا القبص ديالهم الدار كامله يصبروا واحد شهرين 3 شهور، كل ما طولوا في الصباغه كل ما مزيان. علاش؟ لان القبص بعض المرات انا قلت كما قلت لكم كاينه بعض العوامل اللي كتخلي القبص انه يتشق، خاصك تسنى شويه، يعني شهر شهرين 3 شهور كل ما طولتي في الصباغه من الاحسن. لان ملي كيتشقى القبص عندك الحل باش تصلحوا، يعني عندك الحل دابا باقي بيض هكا تصلحوا مزيان وما تخافش من التشققات، راه هما ماشي هادو هما التشققات اللي غادي ينزل لك السقف. غادي ندير فيديو واحد اخر التشققات اللي كيكون فيها السقف هيهبط. اما بالنسبه لهاد الفيديو اللي ذكرت دابا، هذه شقوق عاديه ويمكن لكم تصلحوها وما كدعيش القلق، يعني ما تقلقش منها، يعني راه ماشي غادي السقف يهبط لك، هادو غير تشققات يمكن يوقعوا لاي سقف ديال القبص. كيف ما قلت لكم الاخوان، حاولوا انكم تعطلوا في الصباغه، لان دابا عندكم الحل وعندكم الوقت باش تصلحوا التشققات ديالكم. اما اذا حتى صبغتوا كيتضرب لكم كلشي في الزيرو، تصور انت صبغتي ودازت واحد 3 شهور ولا 4 شهور وعاد تشق لك القبص، هكا كتكون زدتي على راسك واحد المصاريف اللي هي كثيره. اول شيء غادي تصلح هذاك التشققات، وثاني شيء غادي تولي تعاود الصباغه، لان ديك الصباغه اللي كتكون داير غالبا انك ما توليش تخرج نفس الكولور باش تولي تغلق هذيك الشقه غير بشويه ديال الكولور اللي بشويه ديال الصباغه، ولا نفس الكولور ولا نفس اللون اللي صبغتي به الدار. لهذا تفادوا هذه المشاكل هذه كامله، وخليوا القبص ديالكم حتى يبس وعطيوه مده طويله، ومن بعد كتاكدوا بان راه ما كاين حتى شي شقه، ولا كان شي شقه صلحوها عاد بداو في الصباغه، لان الصباغه كتكون حتى كيبس القبص مزيان وكتاكد بان راه صافي القبص راه ما غاديش يولي يتشق، هكا عاد يمكن لك تصبغ. وحتى هذاك الوسخ ديال القبص ملي كيكون باقي خضر راه كيخرج لك في الصباغه وكيبهت لك الصباغه. احسن حاجه هي تخلي القبص ديالك يطول مزيان عاد صبغ. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم الاخوان، كنتمنى اني نكون فدتكم وعطيتكم طرق وحلول باش تفادوا تشققات الجبس، وكذلك نكون عطيتكم فكره واضحه باش تصلحوا التشققات ديال القبص. الاخوان ما تنسوش انكم تدعمونا وتعملوا اعجاب، واللي ما مشاركش يضغط على زر الاشتراك ويفعل ميزه الجرس باش يتوصل بالجديد ديالنا ان شاء الله. وخليونا في التعاليق الاسئله ديالكم والاقتراحات ديالكم، وكذلك مواضيع اللي نقدروا نهضروا عليها في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. كنشكركم على حسن التتبع والمشاهدة. كان معكم جمال ديكور يحييكم أينما كنتم، والسلام عليكم.